عندي هنايا اللحم مرحي، ندير معاها معدنوس، نضيف لها la chapelure، نضيف لها منطقة مغرفة جبنينة فيها منطقة هايلة، نزيد لها شوية، ندير لها ملح. مع الملح شوفوا نتوما الذوق تاعكم، انا ندير شوية من بعد نذوق شوية هكا على لساني ونشوف اللي كتبنينه. ندير لها فلفل ابيض، قرفه، نزيد لها زنجبيل. خلطوا فيها، ما ديرولاش la chapelure la moutarde، ما تجيكمش مليحة، تجيكم يابسة، اللحم تجيكم يابس هكا يطريها. المطاطا طيب لنا بنينه في اللحم، سواء دجاج سواء يكون دجاج ولا لحم مرحي. même الصدر كي طيبو في الدجاج وتحبوا تتبلوه toujours ديروا لحم ولا دجاج، تبلوه ديروا له toujours ال moutarde، surtout لا كتحرى بنينه. هامليك درتهم كامل، طميتهم بالبيض، تما لميتهم، درت فيهم la farce البيض مغلي مسلوق كما يقولوا. هنا دوك نقليهم، هنا نحكمو morceau نبداو نشكلو فيها، سيو خبزوها كيما هكا. ديروا لها une couche رقيقه خير، لما كفاتكم زيدوا لها شوية، mais بصح ديروا لها couche رقيقه. هنا البيض كنت غليتو قطعتو كيما هكذا، نحكم النص تاعها la moitié نكوفري بها هكا. بالكم نبدا ونغلق. هي في la recette تاعها ما فيهاش موطاد، ما فيهاش ولا chapelure، انا حبيت نزيد لها باش تجيني طرية، sinon تجي يابسة هكذا، تجي طرية، اللحم يجي طري. حكموها خدموها كيما هكذا، شكلها كشغل حفاظ. من الاحسن ديروا couche تاع la viande hachée رقيقه خير، تجيكم مليحة. هاي لك هكا نحطها، نزيد وحده، هكا نخبزها، ديروا لها خبزه رقيقه. تجيب morceau واحد اخر كيما هكذا، نغلق عليها. كي ديروها بلا هو اسمها المونطاد ولا chapelure راهي ما تنغلقلكمش مليح، هكا تنغلق، هكا تنغلق لكم وتجيكم مليحة، تشد روحها. حبي طميها كيما هكا تشد روحها. هايلك ونغلقت عليها، نزيد واحدة أخرى، نكملهم كامل ونعاود نولي لكم. هنا زيت باش معاهم سخون، سخون مليح، نحطهم بسم الله هكذا، خليهم يتحمروا بيا. تيكوفريوهم يتحلو تكون couche رقيقة من جهة باش تركبوا اللحم باش تكفيكم، من جهة يتقلاو يجيو بنان كي يكونوا رقاق خير يكونوا معمرين باللحم. هاكم يتقلاو. Voilà ثاني انواع. هنا نقلبهم قدامكم هكذا، نديرو تحميره شابه هكذا شوية، لازم تحمروش نزيدهم شوية، خلاو شوية. هنا ضفت البصل على هذاك الزيت اللي قليت فيه هذوما la viande hachée المحشي. درت لها الملح، نزيد لها الفلفل الابيض، نزيدو القرفه، زنجبيل. اللي ما فيهاش زنجبيل انا ضفت الزنجبيل، نطيبها بالطريقة ديالي. نقلي البصل مليح، هذا البصل يتقلى. هنا نمرق نص لتر ماء، même pas ندير لها هكا، ماشي نص لتر، واحد ربع هكذاك. نزيد لها شوية نفرغ الحميصه حبيبات، كمشه حميصه، نزيد فيها كمشه حميصه. كنخليها حتى نص ديال تاع الحميصه نفرغ فيه، نعاود نفرغ هذاك اللحم اللي طيبته viande hachée. نحط هادوما هنايا مع المرقه يشربوا، يزيدو يطيبوا طيابهم، يعطوا بنة تاعهم.